السلام عليكم متابعين قناة فصالات فيكة، أهلا وسهلا بكم. رجعنا وعاودنا بفيديو جديد. طبعا هسه الفيديو فصالات ملونة، أكثر البنات يقولن نريد فصالات ملونة بالتعليقات، فأنا اليوم وفرت لكم هاي التشكيلة من الفصالات كلش حلوة وبسيطة وإن شاء الله تعجبكم. ما عليكم إلا تكملون الفيديو الأخير وتعطون حق الفيديو شوية بضغطة لايك وتعليق حلو خاطر يشجعنا بعد أكثر وأكثر. تشوفون اليوم الفصالات كلها جديدة، والفيكة مال هاي السنة كلش حلوة وبسيطة وما بيها زيهات أكثر من اللازم. ما عليك بس تتابعين القصات اللي بالصدر، تتابعين فيكة الردين وتكملي فد دشداشة حلوة مرتبة إلك وللعائلة. تشوفون بنات اليوم هذا أبو اللاستيك محورينه من الخصر مو من الفوق بالصدر. وهنا طبعا الرياضي يجنن. طبعا هذا أكثر الفصالات اليوم القيطان بالأخصار كلش حلو ومرتب. هنا هم بسيط الفصال كلش حلو ويجنن. هنا بعض البنات ترتيب هاي الدشداشة شقد بسيطة بس مرتبة أكثر من اللازم. هالشكل بنات حاولي دلعة الدشداشة، ترتيب الدانتيل كلش مهم للفصالات وللترتيب مال الدشداشة والفساتين. هسه ايش اسوي بنات؟ راح اترككم بحفظ الرحمن ورعاه، ولا تنسونا باللايك والاشتراك وتشجيعا بعد اكثر واكثر خاطر نستمر كل ما هو جديد. لكم تحياتي لكم وين ما تكونوا.